شيء بالحياة هو ذوق البنيه، ذوق البنية يتعب، ما يعجبها اي شيء، لكن الجامعة baby عرفنا الذوق مال البنيه، عرفنا شنو تريد، عرفنا الجنطه اللي تريدها البنيه. بس باعوا لي هاي الجنطه، اذا اختلفت عليها بنيه خل تكتب لي بالتعليقات جنطه مو حلوه، تقول لي. بس باعوا الجمال مالتها، راح تجي lunch box وهاي الجنطه وهاي المحفظه، راح تجي حتى مقسمة من جوا. بس بعد التفاصيل مالتها، جنطه تقدرين تلبسينها جنطه ظهر اعتياديه بهذا الشكل، تقدرين تلبسينها جنطه ظهر اعتياديه تاخذينها هيك، وتقدرين تاخذين اياها العربة مالتها. بس بعد التفاصيل مالتها، جنطه راح تجي اربع قطع، هاي القطعة الاولى والمحفظه وهذا ال lunch box. طبعا السعر مالتها كلش بسيط، وتعال شوف الالوان مالتها، الالوان. بس باعي لي باعي لي باعي لي باعي لي باعي لي، هذا الذوق ذوق الجامعة baby يابا، هذا الذوق. عرفنا البنات، وحده تقول لي هذا اللون مو حلو، بس شوفوا لي اللون، اللون البيجي، اللون اللي ولا غلطه. اسمع التفاصيل مالته، تقدر تاخذينه ظهر اعتياديه وتقدرين تاخذينه عربي، يعني يشتغل متوسطه، يشتغل ابتدائيه، وحتى للاعداديه تقدرين تاخذينه. جنطه ولا غلطه، القاعدة مالتها كلش طبيه، اسمع المسند كله طبي، جنطه ما حاجة احكي عنها، يحكي عنها نفس. اسمع، كله شغل اصلي وكرتون واحد معها بس.